دفاع. كرة تتفك مرة أخرى للإفريقي، خطيرة، ذوادي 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 باش يصوب، ليه يحضر للجهة اليسرى، خطيرة والتصويبة والهدف الثاني، الهدف الثاني للنادي الإفريقي. سيف العكرمي يصوب والهدف الثاني ضد مرماه. سنشاهد من يدافع على الملعب التونسي أمامكم، إغالة مرماه والنتيجة تتغير لفائدة النادي الإفريقي مرة أخرى. سيف العكرمي امداد ممتاز بالذوادي، التصويبة، وعلى ما يبدو حمزة الزكار هو اللي غالط مرماه في اللقطة الأخيرة. كرة تتفك مرة أخرى بالنسبة للملعب التونسي في مكان صعيب، والهدف حمزة زكار ضد مرماه في الدقيقة 50. النتيجة تتغير 2-0 للنادي الإفريقي. بداية ممتازة للنادي الإفريقي في هذه الفترة الثانية، والملعب التونسي صعب المباراة عليه، تصعب المباراة على أبناء نبيل الكوكي، باتريك لوفيك ومن غيره أدرى بدواليب الملعب التونسي، وهو اللي كان مشرف تقريبا على نفس المجموعة. 90% من لاعبي الملعب التونسي اللي يلعبوا تويكا أكيد يعرفهم باتريك لوفيك. وفرحة جماهير النادي الإفريقي في مدرجات.